Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. So okay، انا اسفه اول شيء لاني مختفيه، بعرف اني مختفيه وانتم هيك يعني كثير قلقين علي. عم شوف التيك توك، لا تفكروني ما بحضركم، عم شوف تصاميمكم انتم عم تقولوا لا لا اذا مخطوفه غمزي، فانا لا مو مخطوفه يا جماعة، عم امزح. انا اسفه انه ما عم بصور، نفسي اعطيكم حجه مقنعة بس ما في حجه مقنعة، انا بس ما عم بصور كسل. هاي اول شغله. ثاني شغله، تعويضا عن الغياب الطويل، اليوم عم نصور فيديو يوتيوب انا ولين، بس الشيء ال special انه انا ولين اليوم لابسين مثل بعض exactly مثل قبل. طبعا اشتقنا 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 انه نلبس انا ولين مثل بعض. Okay، so فكرة اليوم رح تكون مميزة. I think اتوقع ما حدا صورها من قبل، صح؟ اتوقع. ما حدا صورها من قبل اتوقع. كتير حلوة، وبعد ما شفنا تفاعلكم على فيديو اخر فيديو نزلناه على القناة واللي هو المطبخ، يعني عن جد هيك حسستونا بتأنيب الضمير انه نحن ما عم نعوضكم مثل ما انتم عم تعوضونا. فاليوم رح نرجع لليوتيوب وبقوة. وشوفوا الميك اب اليوم كتير simple، بس حطيت eyeliner extra، وشعراتي بس هيك سشورتن على السريع، ولين نفس الشيء. عم نستنى. كتير حلو ومقسم لفقرات وبس خلص، ما بدي اعطيكم hint ات كمان، بتعرفوا بعدين شو الفيديو. المهم، صورنا فيديو تيك توك عند لين وعندي، اللي عندي يمكن ما ينزل بس اللي عند لين اكيد رح ينزل وكتير رح يعجبكم وعن جد لانه كتير حلو. وش في كمان اشياء احكي لكم اياها؟ اشتقت لكم. I think بس صح، عندنا سفرة قريبا، كتير متحمسة لهذا الشيء، انا ولين كتير متحمسين، والسفرة رح تكون كتير حلوة لانه مع رفقاتنا واصدقائنا وهيك. وعندنا مناسبة فساتين، والفساتين هالمرة مو مثل كل مرة، يعني هاي المرة رح نبهركم عن جد ورح نكون فوق التقييم. وبس، we love you.